صباح الخير، صباح النور، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيانه. دونك ديجا اون سيمين في رمضان، الله يكملوا على خير ان شاء الله. فوالا دونك بديت معكم هذا الفلوغ هذا من السحور. جو بارطاجي معكم شنو كناخذ في السحور، سوفون دي فروي، ان ياغورت ولا جوست ان فروي ولا شي حاجه بحال هكا، حيت ما كنقدرش الصراحه ناكل بزاف اي اون ميم طون خصني ناكل باش بوغ تونيغ لا جورني ديالي. دونك تناخذ شي حاجه فيها سكر رابيد بحال لو فروي ولا ياغورت ولا كل مره وشنو صراحه. Et voilà, donc c'est pas vraiment à la khatri, mais je vais dire que la chance parce que j'avais rendez-vous à midi avec une patiente. Je vais profiter de l'occasion pour vous remercier énormément à la confiance d'Yalkom. C'est vrai que كنت كنتبع مع بزاف ديال الناس pour perdre du poids, mais كنت كندوزها هكا مره mais j'ai jamais زعما partagé هكا réellement ce que je fais soit sur YouTube ou là sur Instagram. Et depuis alhamdoulilah beaucoup de personnes m'ont fait confiance وتبعوا معايا. Donc merci ليكم بزاف على la confiance ديالكم. Donc pour les personnes اللي ديما مازال كيسولوني في لي كومونتير كيفاش نديروا باش نتبعوا معاك باش نطيحوا الوزن ديالنا. فوالا دونك هنايا هذا لو كونت هنا، فوالا غادي نخلي لكم هنايا هذا لو كونت، كونتاكتيوني فيه غادي تعرفوا لو تاريف لو بروغرام، نديروا اليد في اليد باش نوصلوا لو بوا اوبجيكتيف ديالنا. الله اكبر على قوه الله اكبر، سالي الاذان وانا معكم. فوالا دونك ديما كندير لانترو من هاد البلاصه هادي حيت ما كاين ما يدار، هذا هو الكونفينمون. دونك لي كونسلطاسيون ديتيتيك تنخليهم في الصباح ولا ابخي الفطور باش العشيه هكا كتبقى لي باش نوجد فيها الفطور وكلشي. دونك فوالا اليوم ان شاء الله غادي نعجنوا بطبيطات صغيورين بلا فارين كومبليت كيكونوا صحيين كثر. غادي نبارطاجي معكم لا روسيت دابا وتشوفوا فريمون كيفاش كيجيو رائعين. وغادي نديروا واحد الحشوه بالبولي ودي ليغوم هكا كورجيت خيزو، تقدروا تفرسيوهم باش ما بغيتو. ديجا عندي واحد البيتزا البارح درت جوج بيتزات، وحده كروفيت
وحده فيوند هاشي. دونك فيوند هاشي درتها في كونجيلاتور. كندير المهم دابا نوريها لكم نقول لكم شنو درت فيها. سوفون تيكون عندنا جوج حوايج صالي في الطبله. انا صراحه زعما الماكله ديالي سوفون تتكون ان بلا ولا اون سالاد ولا شي حاجه، مي بعض المرات ما تنبغيش نقوي عليا الخدمه بزاف كندير هكا وهكا. فوالا دونك الحين ديجا باقا لي، لكن غادي ندير اون سوب دو بولي. فوالا دونك غادي نبارطاجيها معكم. دونك خليكم معايا غادي نعجنو بطبوط وعاد ابخي نكملو انصامبل. بون هنا كما لاحظتوا درت واحد 300 غرام ديال الدقيق الكامل اللي غربلتو باش ما يجيش طرش بزاف. هنا غنزيد 100 غرام ديال الدقيق الابيض، معلقه كبيره ديال الخميره. انا غندير هذه ديال البودر، كانت عندكم هذيك المعجنه ديروها. شويه الملحه، شويه ديال الزيت. انا كندير هذه الزيت الزيتون. صافي هنا غنبدا نخلط المكونات كامله مع بعضياتها، و اون ميم طون كنزيد الماء. كانت عندكم العجانه من الافضل ديروه في العجانه باسكو هاد البطبوط كيبغي يدليك بزاف. ما كانتش عندكم العجانه دلكو كي غندير انا دابا. الوغ لي شيري درت العجينه ديالي هنايا. دونك فوالا هكا تكون خفيفه. فوالا دونك دابا غادي نغطيها باش ترتاح ونديرها. انا كنديرها في وسط الفران بحال كنسد عليها بحال زعما كنزمتها شي شويه، تقريبا واحد ساعه ولا 45 دقيقه يتخمر وتنتفخ واحد شي شويه. عاد نرجعوا باش نكملوا الوصفه ديال البطبوط الصحي. دونك دابا غادي ندوز لا سوب دو بولي، غنوريكم كيفاش غندير ليها. الوغ بور لا سوب انا سكو جو في سوفون في هاد لا سوب دو بولي باش كتجيني فريمون بنينه، باسكو اشاك فوا ما كنبغيش نستعمل صراحه دوك كنور ولا شي حاجه. دونك جو غارد توجور هاد لا شير ديال الكروفيت كونجلي وكنديرها تسلق هكا في الماء. فوالا دونك غادي نخليها فريمون تتبقبق مزيان باش تطلق ليا البنه ديال الكروفيت في الماء. اونتر طون غنمشي نوجد الخضيره ديالي. دونك غناخذ خيزو وكورجيت وحده. دونك هنا عندي خديت خيزويه وحده وكورجيته وحده، غادي نقطعوهم هكا اون بتي دي. انا عندي واحد نص بصيله كبيره باسكو البارح كانت عندي هاد البصله كبيره قسمتها على جوج باش ندير دي بيتزا. دونك هاد النص اللي بقى ليا غادي نديرو دابا في لاصوب. غنحاول نشلضها اولا نقطعها فريمون طريقات صغيورين. الا كان عندكم البارو دو بريفيرونس ديروه، انا ما عنديش. فوالا دونك هنايا الكروفيت ديالنا راه غلا. دونك هذا هو البويون اللي غادي ندير في لاصوب ديالي. فوالا دونك غتجيبو كوكوط ولا بريمه ولا فين مولفين نتوما كديروا لاصوب. دونك هنا غندير شويه ديال الويل دوليف. غنزيد عليهم هاد لي ليغوم اللي قطعت. شويه ديال الملحه، بزار، تومه بودر. صافي وغنخلي هاد الخضيره ديالي تشحر مزيان فريمون حتى نحس بالبصيله شويه بدات كتدبل. فوالا دونك هي الخضيره مع ديك البصيله بدات كتهبط شي شويه. دونك هنا غنزيد البلون دو بولي ديالي مقطع هكا طريفات صغار اللي ديجا تبلتو بشويه الملحه بزار والثومه بودر، وغنزيد معاه لي شامبينيون نوار. الوغ هادو ديجا كنت رطبتهم في الماء قطعتهم هكا طريفات صغار.
هنا غنزيد الكرفس. دونك هنا غنزيد داك البويون ديال الكروفيت. كي سلقت الكروفيت انا ديجا صفيتو. فوالا ديجا سا سون ترو بون. فوالا دونك غادي نخلي ديك الخضيره ديالي فوالا طيب شي شويه بحال غادي تسلق مع البولي. صافي دابا غادي نسد عليها ونخليها طيب فريمون على خاطرها. من بعد غادي ندوزو باش نكملوا لاصو باسكو بقى لنا غير لا فيرميسيل. اونتر طون كالعاده غنجمع هاد الروينه كامله اللي هنايا وعاد نجي باش نخبز البطيبيطات ديالي. فوالا لي شيري دونك ها هي العجينه ديالي. شفتوا شحال تنفخات. كنخرج منها بحال غير كنفشها هكا. انا غادي نقرصهم هكا بلا فارين ديال الزرع. بغيتو ديروا الفينو ولا بغيتو ديروا الدقيق افو لو شو. انا كيعجبني هكا محرشين من الفوق. فوالا دونك تتكون هكا تتلصق. ضروري خصكم ديروا شي شويه ديال الزيت. صافي دونك هنا غادي نبداو نسرحوا العجينه ديالنا. صافي هنا كناخذوا واحد القطعه. انا غنديرهم مربعين. تاخذوا غير زليفه ولا كاس على حساب لا فورم اللي بغيتو نتوما وتقطعوهم. صافي ونحطوهم هكا في شي بلاطو يكون هكا فيه زويف. دونك عاوتاني كنغطيو كنكملو. دونك هاد العجينه اللي بقات لنا عاوتاني كنديروا نفس العمليه. كنعاودو نسرحوها وكنديروا هكا البطيبيطات ديالنا. دونك انا هاد المره غادي ندير هنايا بزاف باسكو كيلصق. فوالا وانا غادي حتى نكمل كلشي. فوالا لي شيري دونك انا ساليت ها هما. دونك غادي نخليهم يرتاحوا واحد 15 حتى ل 20 دقيقه بما يخمروا غير واحد شي شويه باش ملي نديرهم في المقله هكا سخونه يتنفخوا. ودابا غادي ندوز نكمل لاصوب ديالي. بون لي شيري هنايا الخضيره ديالي طابت مع داك الشامبينيون بولي. دونك هنا غادي نزيد لا فيرميسيل. فوالا غنخليها تغلي غير واحد شي شويه صافي ونطفي عليها. ça sent كي جاتك الرائحه. واعر ça sent le crevette. نقولوا une soupe de poisson alors que c'est pas le cas. دونك فوالا انا غنخليها تغلي واحد شويه ونطفي عليها. دابا غادي ندوزو نطيبوا البطيبيطات ديالنا. بون السوب درتها هنا باش ندير المقيله.
بون هنايا بطاطاس كيطيبوا، شي وحدين راه ديجا طابوا هنا. بغيت نحل معكم غير وحيده باش تشوفوها فريمون كيفاش كتجي. فريمون كتجي خفيفه بزاف. شوفوا نتوما الحله، شوفوا فريمون كيجي بنين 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 بنين، ما تسخاوش به. صحي اكثر من البطبوط العادي، وبنين بزاف على البطبوط العادي فريمون. دونك يا با د ريزون انكم تبقاو ديروا البطبوط العادي، دو بريفيرونس ديروا هذا. بون بطاطاسي طابو، دابا غادي ندوزو باش نوجدو لهم لا فارس ديالهم. هاد سمحوا لي. الوغ البارح درت قلت لكم درت دو بيتزا البارح، وحده ديال كروفيت وحده ديال فيون داشي. دونك درت فيهم فليفلات وبصيله كيما قلت لكم. ديك نص بصيله شاطيه درتها في لاصوب. هاد الفليفلات تا هما ما نخليهمش يضيعوا صراحه. جافي اون تيت اون اوتر فارس باش نديرها للبطبوط، ولكن اعدى حاجه عندي صراحه في رمضان هو الضياع، ولا يبقى ليا داكشي بزاف في التلفازه في الثلاجه. دونك تنبقاو نستوكيو في الثلاجه حتى فريمون تتعمر في الاخر تلوحو كلشي احرام فريمون. دونك انا غادي ندير غير فليفلات، وغادي ندير البولي. غادي نحاول نخترع شي فارس من راسي تكون بنينه، هذا هو لو بوت. الوغ بقينا درت فيها ان في لويل دوليف، غادي نزيد لها الفليفلات اللي قطعت. شويه الملحه، توما بودر وبزار. دونك غنخليها الفليفلات يتشحروا ليا غير شويه بين ما يهبطوا. بون هنا الفليفله واحد شويه لصقات ليا، ماشي مشكل. بون هنايا راها طابت. هنا بوغ البولي درت لي شويه ملحه، بزار، توما بودر وشويه ديال لا موطارد. فوالا دونك درت اون بتيت كونتيتي باسكو انا ما غاديش نعمر البطبوط ديالي كامل، غندير غير شويه. داكشي اللي غادي نقدو ناكلوه دابا وفي السحور، باسكو عندنا سوفون كيبقى ينقد في الليل كامل، كيخصو يبقى داكشي هكاك محطوط فوق الطبله كل مره تيمشي ينقد. اي دونك هاد لا كونتيتي غادي تكفينا بور اوجوردي. اي البطبوط الاخر غادي نديرو في كونجيلاتور. فوالا الوغ هنا غنزيد فرomاج شيدار غير وحيده، نخليه يذوب ونخلط مع لا فارس. صافي وهي لا فارس ديالي واجده. نخليها دو كوتي تبرد باش نعمر البابيطات. لي شيري هذه بيتزا اللي درت البارح، هذه ديال الكفته. بقى لي غير ندير عليها الفرomاج من الفوق وندخلها دابا للفران ونقطعها. صافي الوغ في الفطور صراحه اون فوا كنساليه سوفون كنبغي من بعد ناخذ شي حاجه سكري. عندي ديما دي كريب، دونك عندنا ديما نزيد عليه لي كريب نوتيلا. راه ديجا عندي في الثلاجه باسكو يلاه درتهم البارح. دونك فاش يبقى تنديرهم في الثلاجه وتنعاود نديرهم بحال دابا اليوم، ما كيبقى لهم حتى شي حاجه. الوغ انا غادي ندير هكا ياغورت افيك بانان وكيوي. فريمون هاد لو جو رائع بزاف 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 بزاف.
ما صورتش ليكم فاش كان عندنا كيديروا باسكو انا ماشي انا اللي درتو. هذا سي فريز كونجلي كيديروا مع شويه ديال الماء، كيخليه حتى كيطلق في وسط داك الماء، وكيزيد معاه ماء زهر وسيرو داغاف. ما عندكم سيرو داغاف ديروا العسل ولا كاريمون السكر. سي ارشي بون، واعر بزاف بزاف بزاف. مون دوزيام بول هاد الكروفيطه هادي تقولوا هذه ما دارتش الكروفيت منين جابت هذه. دوك القشور اللي كنت سلقت مع الماء طايب لقيت فيهم وحده صاينه نسيت ما نقيتهاش يمكن، قلت من الخير. فوالا دونك انا خديتها في لو دوزيام بول ديالي وبصحه والراحه.